السلام عليكم اخواتي اخواني، مرحبا بكم معنا فيديو جديد، vlog جديد من سيوات ليلى العميريه على قناتي. ال vlog ديال اليوم غادي تسيروا معنا واحد الجولة مدينة برشلونة الاسبانية. صراحة مدينة جميلة ورائعة وزوينه بزاف بزاف بزاف. المهم هذه رحله الثاني، رحله ليا لاوروبا، يعني من 2000 يعني حتى 2025 ثاني رحله. نتمنى ما تكونش الاخيرة والواجهه، ان شاء الله تكون هذه المرة مكة ان شاء الله لينا وليكم. صراحة برشلونة واعرة عجبتني. وهنا غتمشيو معنا لواحد المطعم صيني، مطعم صيني فيه البوفيه الحوت، يعني الحوت وجميع المأكولات البحرية، يعني بوفيه خاص اللي بغيتي كل حتى تشبع. كتخلص ثمن واحد ولكن كل حتى تشبع من الحوت، الدواجن، المثلجات، les plats، الحلويات، dessert، كلشي. وغادي نخليكم مع ال vlog ديال مدينة برشلونة وغادي نكمل معكم البوفي. هنا غادي نبداو بالبوفي ديال الاسماك. هنا البيض، salade، زيتون، المهم كل غياخد لي ليه. المهم الصراحة الصوانيخ، المأكولات البحرية، يعني العشق ديالي الصراحة هو داكشي ديال الأسماك والمأكولات البحرية. وغادي نخليكم مع بقية الفيديو ديال المأكولات البحرية بالمطعم الصيني ببرشلونة. الصراحة واعر، ننصحكم به، اللي زار برشلونة يمشي ليه. الفلوقات الثانية إن شاء الله تابعوا معنا، غادي إن شاء الله نديكم المطعم باكستاني حتى هو أروع، ماكلة واعرة حارة واعرة ما شاء الله. الله يحفظنا ويحفظكم من شر الخلق، وصلوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. الله يسهل لنا وليكم وليداتنا وليداتكم وليدات المسلمين. ما تنساوش like، partagez، صلوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. كاين هنا الصراحة كاين حتى اللحم الخنزير، يعني ما عندنا حنا ما نديرو هادشي، راكم عارفين. السمك يعني انواع الحوت، البايلا، ما شاء الله كلشي عندهم زوين. هنايا هانتوما كل التفصيل ديالو، كل خدا اللي بغا. هانتوما كاين مشروبات هي كتكومونديها. وغادي نخليكم مع بقية الفيديو. في امان الله ورعايته، شكرا لكم.